بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. المسألة الثانية: يحرم بيع العذرة من كل حيوان على المشهور. قلنا النوع الأول من أنواع المكاسب المحرمة هو الاكتساب بالأعيان النجسة، وقلنا فيه 8 مسائل. المسألة الأولى حرمة الاكتساب بأبوال غير مأكول اللحم. المسألة الثانية هي حرمة الاكتساب بالعذرة، حرمة بيع العذرة. وهنا في البداية نسأل سؤالا أوليا: هل العذرة طاهرة أم نجسة؟ الجواب فيه تفصيل. إن كان الحيوان مأكول اللحم فعذرته شنو؟ طاهرة على المشهور، وإن خالف البعض في ذلك. طبعا ما لم يكن جلالا، فإن الجلال أيضا شنو؟ عذرته نجسة. أما إذا كان الحيوان غير مأكول اللحم فعذرته نجسة، سواء كان طاهر العين، عليكم السلام ورحمة الله، كالقط والأسد والثعلب والذئب، فهو طاهر العين لكنه غير مأكول اللحم، فعذرته شنو؟ نجسة. أو كان نجس العين كالكلب والخنزير أجلكم الله، فإنه أيضا تكون عذرته نجسة. فالضابطة الأساسية هي أنه إن كان مأكول اللحم فعذرته طاهرة ما لم يكن جلالا أو موطوءا. أما إذا كان غير مأكول اللحم فعذرته نجسة، سواء كان طاهر العين أم كان نجس العين. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني الذي هو محل بحثنا: هل يجوز الاكتساب ببيع العذرة؟ بيعها وشراؤها جائز أم غير جائز؟ في هذا المقام عندنا بحثان. البحث الأول عن بيع وشراء عذرة غير مأكول اللحم، سواء كان طاهر العين كالأسد والذئب أم كان نجس العين، المهم أنه غير مأكول اللحم. إذا كان غير مأكول اللحم فهل تجوز المعاوضة حينئذ على عذرته أم لا؟ هذا البحث الأول. البحث الثاني البحث عن بيع وشراء عذرة مأكول اللحم، فهل يجوز بيعها وشراؤها أم لا؟ أما البحث الأول اللي هو شنو البحث الأول؟ عن بيع وشراء عذرة غير مأكول اللحم، فالحكم هو الحرمة. قالوا تحرم المعاوضة على عذرة غير مأكول اللحم. زين، ما هو الدليل على ذلك؟ يمكن الاستدلال على ذلك ب4 أدلة. الدليل الأول: الشهرة الفتوائية، فإن المشهور بين علمائنا هو حرمة بيع العذرة، وخالف في ذلك، يعني خالف قلة قليلة من علمائنا، خالف في ذلك المقدس الأردبيلي والمحقق السرزواري، فقالوا بجواز بيعها. فالدليل الأول هو الشهرة الفتوائية، وهذا الدليل واضح المناقشة، عليكم السلام ورحمة الله، لأننا لا نؤمن بأن الشهرة حجة ويمكن الاستدلال بها، كما ذهب إلى ذلك حتى الشيخ الأنصاري، فإن الشيخ الأنصاري لا يؤمن بأن الشهرة حجة. نعم، هناك بعض علمائنا كالشهيد الأول قال بحجية الشهرة، ولكن الأغلبية من علمائنا يقولون الشهرة شنو؟
ليست بحجة فلا يمكن الاستدلال بها. إذن الدليل الأول غير تام. الدليل الثاني هو الإجماع المنقول الذي نقله الشيخ الطوسي في كتاب الخلاف، ونقله العلامة الحلي أيضا، حيث قال: أجمع العلماء على بيع السرجين النجس، بهذه العبارة. والمقصود من السرجين النجس هو عذرة ما لا يؤكل لحمه، لأن الذي يؤكل لحمه نجس أم طاهر؟ قلنا طاهر. فحينما يقول الشيخ الطوسي أو العلامة الحلي أجمع العلماء على حرمة بيع السرجين النجس، المقصود شنو به؟ مقصود به عذرة الحيوان غير المأكول اللحم. هذا الدليل الثاني. الدليل الثالث هو العمومات والضوابط الكلية التي تقدمت في صدر الكتاب في رواية تحف العقول، وفي رواية دعائم الإسلام، وفي الحديث النبوي المشهور. أما رواية تحف العقول فقد ورد فيها أو شيء من وجوه النجس فحرام بيعه وشراؤه. تنطبق على المقام أو لا تنطبق؟ تنطبق على المقام، لأن عذرة الحيوان غير المأكول اللحم نجسة أم طاهرة؟ نجسة، فهي مشمولة بقول الإمام أو شيء من وجوه النجس فحرام بيعه وشراؤه، فمشمولة بذلك العموم. كذلك إذا جئنا إلى رواية دعائم الإسلام، ماذا ورد في الرواية؟ ما كان محرما أصله فحرام بيعه وشراؤه. وهذه العذرة نجسة فهي محرمة الأصل فلا يجوز بيعها ولا شراؤها. أما الحديث النبوي فماذا ورد فيه؟ إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه، وهذه يعني عذرة غير مأكول اللحم لأنها نجسة فهي محرمة أو غير محرمة؟ فهي محرمة، فلذلك يحرم ثمنها. فإذا الدليل الثالث على حرمة بيع عذرة غير مأكول اللحم هو شنو؟ هو العمومات التي تقدمت في تحف العقول ودعائم الإسلام والحديث النبوي المشهور. فلحد الآن كم دليل طرحنا للمسألة؟ الدليل الأول هو الشهرة الفتوائية، الدليل الثاني هو الإجماع المنقول، الدليل الثالث هو العمومات التي تقدمت في الروايات في صدر الكتاب. الدليل الرابع هو الروايات الخاصة في المقام، حيث ورد أو روى يعقوب ابن شعيب عن الإمام الصادق عليه السلام قال: ثمن العذرة سحت. ثمن العذرة سحت، والسحت شنو معنى؟ يعني حرام، فثمن العذرة حرام، إذن يحرم بيعها وشراؤها. ولكن هذا هو طبعا الدليل الرابع، ولكن إذا دققنا في الدليل الرابع وهو الروايات الخاصة، فإننا نجد أن هذه الروايات الخاصة على 3 طوائف أو على 3 طوائف. الطائفة الأولى مانعة ومحرمة للبيع، وهي رواية يعقوب ابن شعيب قال: ثمن العذرة سحت. الطائفة الثانية وهي الرواية المجوزة
للبيع، حيث روى محمد ابن المضارب. طبعا النسخ اختلفت، بها المضارب وبها المغارب وبها المقارب، اختلفت النسخ، لكن الذي ورد في الوسائل هو شنو؟ محمد ابن المضارب عن الإمام الصادق عليه السلام قال: لا بأس ببيع العذرة. ولا بأس شنو معناها؟ يعني جائز ولا إشكال فيه. هذه الطائفة الثانية من الرواية. أكو يمكن 6 أو 7 أقوال في المضارب، المقارب، المغارب، المدارب، المصاحب، هواي بها يعني أقوال. المهم أنها رواية قال فيها الإمام: لا بأس ببيع العذرة. الطائفة الثالثة من الروايات مانعة ومجوزة في نفس الوقت. يعني الرواية قلنا كم نوع؟ عندنا كم طائفة؟ المانعة رواية يعقوب ابن شعيب، المجوزة رواية محمد ابن المضارب. الطائفة الثالثة مجوزة ومانعة في نفس الوقت، وهي رواية سماعة عن الإمام الصادق سلام الله عليه، حيث قال سماعة: سأل رجل الإمام عليه السلام فقال له: إني رجل أبيع العذرة. فقال له الإمام عليه السلام شنو قال له؟ قال له: حرام بيعها وثمنها. هذا شيء يدل على الحرمة. سماعة يكمل بعد يقول: وقال، يعني هو اللي قال الإمام: لا بأس ببيع العذرة. يعني رواية واحدة شو يقول بها سماعة عن الإمام عليه السلام؟ يقول: قال حرام بيعها وثمنها، وقال لا بأس ببيع العذرة. فهذه الرواية صدرها التحريم وذيلها على التجويز. إذن الدليل الرابع وهو الروايات الخاصة في المقام. هل هي روايات سليمة أم متعارضة؟ روايات متعارضة، بعضها يجوز، بعضها يمنع، وبعضها يجوز ويمنع. فماذا نفعل في المقام؟ قالوا: إذا حصل التعارض بين روايتين فالجمع أولى من الترك أو إسقاط الروايتين. يعني كلما العلماء قالوا كلما كان هناك مجال للجمع بين الروايتين فلا تصل النوبة إلى الإسقاط والتساقط بين الروايتين. والجمع على نوعين: جمع عرفي وجمع تبرعي. ما هو الفرق بينهما؟ الجمع العرفي هو تقديم أحد الدليلين على الآخر بما يتوافق مع الذوق العرفي، كحمل المطلق على المقيد، وحمل العام على الخاص، وحمل الظاهر على النص. فإن هذا يسمى شنو؟ جمع عرفي. فنفسر الأول نفسر بمن؟ بالثاني، لأنهم قالوا لأن الثاني يعتبر قرينة مفسرة للأول، فالمقيد قرينة مفسرة علما للمطلق، والخاص قرينة مفسرة علما للعام، والنص قرينة مفسرة للظاهر، والقرينة تتقدم على ذي القرينة. هذا يا جمع. أما الجمع التبرعي فهو الجمع الذي لا يساعد عليه العرف
وإنما هو جمع باعتبارات عقلية أو بأمور نادرة يختارها الجامع بين الروايتين. إذا اتضح ذلك نقول عليكم السلام. إذا اتضح ذلك نقول هذه الروايات المتعارضة في الجمع بينها توجد عندنا 6 آراء في هذه الروايات. الرأي الأول في من؟ في الجمع بين هذه الرأي الأول ما ذهب إليه الشيخ الطوسي، حيث قال نحمل رواية يعقوب ابن شعيب اللي هي شنو الدل؟ على الحرمة، نحملها على عذرة الإنسان بالخصوص فيحرم بيعها وشراءها. أما رواية محمد ابن المضارب المجوزة فنحملها على عذرة البهائم مأكولة اللحم، يعني الحيوانات مأكولة اللحم غير الإنسان. فالرواية المانعة نحملها على شنو؟ على عذرة الإنسان. والرواية المجوزة نحملها على عذرة البهائم غير الإنسان من الحيوانات مأكولة اللحم. قيسها من الحيوانات المأكولة اللحم. زين، لماذا؟ قد واحد يقول ليش؟ ما هو الأساس؟ لماذا نحمل رواية يعقوب شعيب على عذرة الإنسان رواية محمد بن المضارب نحملها على عذرة مأكول اللحم من البهائم؟ ما هو السبب في هذا الحمل؟ ما هو المنشأ في ذلك الحمل؟ يقول الشيخ الأنصاري، طبعا الشيخ الطوسي ما ذكر، لكن الشيخ الأنصاري جاء وقال لعل قول الشيخ الطوسي في حمل الرواية المانع على عذرة الإنسان وحمل الرواية المجوزة على عذرة البهائم سببه تقديم النص على الظاهر. توضيح ذلك، يقول رواية يعقوب ابن شعيب اللي شنو قال؟ ثمن العذرة سحت فيها نص وفيها ظاهر. نصها في عذرة الإنسان وظاهرها في الحيوانات مأكولة اللحم غير الإنسان. ففيها نص وفيها شنو؟ أما الرواية المجوزة اللي هي رواية من؟ محمد بن المضارب، ففيها نص وفيها ظاهر. أما نصها فهو شنو؟ في الحيوانات مأكولة اللحم غير الإنسان. أما ظاهرها فشامل علم لعذرة الإنسان. فأين يقع التعارض حينئذ؟ الجواب: يقع التعارض بين نص الأولى وظاهر الثانية. شلون؟ نص الأولى بمن؟ بالإنسان، عذرة الإنسان حرام. زين، ظاهر الثانية عذرة الإنسان حلال، بيعها حلال. فيقع التعارض بين نص الأولى وظاهر الثانية، والعكس صحيح. يعني شنو؟ يقع التعارض أيضا بين نص الثانية اللي هي شنو نص الثانية؟ يجوز بيع عذرة الحيوانات مأكولة اللحم غير الإنسان. هذا يعارض من؟ يعارض الظاهر من الرواية الأولى اللي هو شنو الظاهر؟
لا يجوز بيع عذرة الحيوانات مأكولة اللحم غير الإنسان. صار واضح هذا أنه مو واضح؟ فيقع التعارض بين نص الأولى وظاهر الثانية، ونص الثانية وظاهر الأولى. فحينئذ ماذا نفعل؟ القاعدة شو تقول لك؟ قاعدة الجمع العرفي تقدم النص على الظاهر، فنعمل بنص الأولى ونترك ظاهر الثانية، ونعمل بنص الثانية ونترك ظاهر الأولى. زين، إذا عملنا بذلك، إذا عملنا بنص الأولى، شنو هو نص الأولى؟ في عذرة الإنسان، فعذرة الإنسان حرام بيعها. زين، ونعمل بنص الثانية في الحيوان مأكول اللحم، فالحيوان مأكول اللحم عذرته يجوز بيعها. فنجمع بين الروايتين بالعمل بالنصين وطرح الظاهرين. هذا واضح إن شاء الله لو مو واضح؟ سؤال أساسي، هو سؤال أو إشكال. شيخنا، الموجود في الرواية كلمة واحدة وهو بيع العذرة. في الرواية الأولى قالت ثمن العذرة سحت، كلمة العذرة هي مقصودة مذكورة في الروايتين، ثمن العذرة سحت. والرواية قالت الثانية لا بأس ببيع العذرة. فالكلمة واحدة أم تغيرت؟ الكلمة واحدة. فكيف تقول يا شيخنا الأنصاري بأن الرواية الأولى نص في عذرة الإنسان والرواية الثانية شنو؟ نص في عذرة الحيوان ما كله، وتقول الرواية الأولى ظاهرة في الحيوان مأكول اللحم والرواية الثانية ظاهرة في عذرة الإنسان. هي كلمة واحدة، شلون جبت النص منها وخليت الظاهر؟ النص والظاهر في كلمة واحدة. لو كلمتين لابد أن تكون. مثلا حينما نقول افعل صلي، هاي شنو؟ ظاهرة في الوجوب. لكن حينما تقول تجب الصلاة، هاي نص. فتجب وافعل نفس الكلمة لو تغيرت. فالنص والظاهر لابد أن يكون شنو؟ في اختلاف كلمتين في الدلالة. أما إذا تكررت الكلمة بنفسها فإن كانت نصا في شيء فلا بد أن تكون نصا في ذلك الشيء في كلتا الروايتين. يعني كلمة العذر إذا كانت نصا في عذرة الإنسان فلا بد أن تكون نصا في الرواية الأولى في عذرة الإنسان، ونصا في الرواية الثانية في عذرة الإنسان. واضح هذا ولا مو واضح؟ فالنص إذا كانت الكلمة واحدة إما نص فيهما معا وإما ظاهرة فيهما معا. أما تقول نص في عذرة الإنسان وظاهرة في غيره في الرواية الأولى، ونص في غيره وظاهرة في عذرة الإنسان في الرواية الثانية، هاي منين جبت التفرقة؟ فالسؤال واضح؟ الجواب لا يشتبه عليك المطلب. فإننا حينما نقول نص وظاهر فليس المقصود منهما المعنى الاصطلاحي للنص والظاهر، وإنما يقصد من النص في المقام هو القدر المتيقن، والظاهر هو القدر غير المتيقن. توضيح ذلك حينما نأتي إلى رواية ثمن العذرة سحت. فالعذرة كم نوع؟ عذرة الإنسان، وعذرة الحيوان غير مأكول لحم، وعذرة الحيوان المأكول اللحم.
فياه المتيقن من الحرمة من خلال هذه الأقسام الثلاث. الإنسان هو القدر المتيقن، لأننا من المستحيل أن نقول عذرة مأكول اللحم حرام لكن عذرة الإنسان جائز. لا، عذرة الإنسان قدر متيقن أنها حرام بيعها إذا قلنا بالحرمة. إذا قلنا بالحرمة فعذرة الإنسان قدر متيقن وغيرها مشكوك، هل هو مشمول بالرواية أو غير مشمول بالرواية، فهو ظاهر. كذلك رواية الجواز. الرواية في الجواز حينما تقول لا بأس ببيع العذرة، إذا قلنا والتزمنا بالجواز فالقدر المتيقن من الجواز شنو؟ حيوان مأكول اللحم. أما غيره فهو مشكوك فيعتبر ظاهر. فحينما نقول الرواية الأولى نص في عذرة الإنسان، المقصود شنو؟ إن القدر المتيقن منها هو شنو؟ هو عذرة الإنسان. أما غير عذرة الإنسان فمشكوك فيعتبر ظاهر. كذلك في الرواية الثانية حينما نقول لا بأس ببيع العذرة فهي نص بمن؟ في مأكول اللحم. لماذا؟ لأن القدر المتيقن هو الجواز في مأكول. أما غيره فهو مشكوك فيعتبر ظاهر. قد تقول الجاب هاي على الجاب كلمة نص على المتيقن والظاهر على المشكوك. هذا واضح، لأنه شنو الفرق بين النص والظاهر؟ درستم بالأصول. النص دلالته على المعنى يقينية، أما الظاهر فدلالته ظنية. فإذا كان هناك كلام يدل على معنى دلالة يقينية شو نقول عنه؟ نقول نص. وإذا كان هناك كلام يدل على معنى دلالة ظنية فنقول عنه ظاهر. فإذا المقصود من النص والظاهر هنا هو القدر المتيقن، فالقدر المتيقن نص وغيره ظاهر. فمقصود الشيخ الأنصاري والشيخ الطوسي وأننا ماذا نفعل في الرواية المحرمة؟ ناخذ بالقدر المتيقن وهو حرمة بيع وشراء عذرة الإنسان، وفي الرواية المجوزة نأخذ بالقدر المتيقن وهو شنو؟ وهو عذرة مأكول اللحم. فلا تعارض بين الروايتين. هذا كلام الشيخ الطوسي وتتمة كلام الشيخ الأنصاري. بن الشيخ شلون نقطع بأن عذرة الإنسان 100% يعني نجسة، بينما ما نقطع 100% عذرة غير مأكول لحم نجسة؟ مو كلامنا عن النجاسة، كلامنا عن الحرمة. كلامنا عن الحرمة إذا عندنا ثلاث مصادق، عندنا عذرة مأكول اللحم وعذرة غير مأكول اللحم غير الإنسان مثل الأسدي وغيره، وعذرة الإنسان، ده ثلاثة. فإذا أجت عندنا رواية قالت بيع العذرة حرام، فيا هو القدر المتيقن من الدخول في الرواية؟ القدر المتيقن هو الإنسان. يعني لو احتملنا الجواز في غيره فلا نحتمل الجواز في الإنسان بخصوص هذه الرواية. يعني شلون؟ يعني مثلا مأكول اللحم، عذرة مأكول اللحم، إذا أخرجناها من الرواية، رواية الحرمة، تختل الرواية أو لا تختل الرواية؟ لا تختل الرواية. إذا قلنا بالجواز لا تختل الرواية. أما إذا أخرجنا عذرة الإنسان وأبقينا عذرة مأكول اللحم تختل الرواية. ليش؟ لأن عذرة الإنسان نجسة وعذرة مأكول اللحم طاهرة، فكيف تحكمون بالحرمة للعذرة الطاهرة ولا تحكمون بالحرمة للعذرة؟ يعني العكس غير محتمل، العكس غير محتمل إذا قلنا بالحرمة. فلذلك هي على الأقل كقدر متيقن أنها شاملة لعذرة الإنسان. زين، شاملة لمأكول اللحم أو غير شاملة؟ هذا بحث
آخر يبقى مشكوك. يعني ليس ماكو واحد عندنا من علمائنا يقول ثمن العذرة سحت نحملها على مأكول اللحم وما شامل لعذرة الإنسان. هذا يعني كلام غير دقيق وغير صحيح، لأن عندنا أولوية في المقام. عذرة الإنسان نجسة، عذرة مأكول اللحم طاهرة، فكيف نحمل الحرمة على الطاهر دون النجس؟ هذا غير ممكن. أما العكس ممكن، لو ممكن نحمل الحرمة على النجس وهو عذرة الإنسان دون الطاهر، هذا ممكن ولا إشكال فيه. إذن هذا هو الجمع الأول. خلينا نقرأ هاي العبارة. الثاني: يحرم بيع العذرة من كل حيوان. طبعا هنا من كل حيوان قيد غير مأكول اللحم، لأن كلامنا الآن عن من؟ كلامنا. قد واحد يقول شنو دليلك؟ ليش تقيدها بغير مأكول اللحم؟ لأن كلامنا في التكسب بالأعيان النجسة. المسألة الأولى أبوال ما لا يؤكل لحمه. المسألة الثانية بيع العذرة من كل حيوان. إذا قلنا من مأكول اللحم فهي تدخل في الأعيان النجسة أو لا تدخل؟ لا تدخل في الأعيان النجسة. لذلك سنفرد لها فرعا خاصا، عذرة مأكول اللحم، لأنها طاهرة فتكون مسألة استطرادية. أما المسألة الأصلية أحسن مكتوب كلمة نجسة ما موجود في هذا النسخة. إذا موجودة إذن جيد جدا. يحرم بيع العذرة من كل حيوان. زين، ما هو الدليل؟ أولا على المشهور، هذا الدليل الأول، وهو الشهرة الفتوائية. وقلنا هي حجة وليست بحجة؟ هي ليست بحجة، خصوصا على رأي الشيخ الأنصاري، وإن قال بحجيتها الشهيد الأول. بل هذا الدليل الثاني، وهو شنو الدليل الثاني؟ الإجماع. من قال بل يريد يترقى، شنو أزيد من الشهرة؟ الإجماع. بل في التذكرة، تذكرة علما للعلامة، كما عن الخلاف للشيخ الطوسي، الإجماع على تحريم بيع السردين النجس. شنو المقصود بالسردين النجس؟ يعني عذرة الحيوان غير مأكول الله. هذا الدليل الثاني. الدليل الثالث شنو قلنا؟ هو العمومات، ويدل عليه مضافا إلى ما تقدم من الشهرة والإجماع. لا، أنا أريد أضيف اثنينات. ويدل عليه مضافا إلى الشهرة والإجماع ما تقدم من الأخبار. يعني الدليل الثالث يا هو أخبار. بعدين هو يريد يعطف عليه شنو؟ الأخبار الخاصة. فشنو عبر؟ يدل عليه إضافة إلى الأخبار العامة يدل عليه الأخبار الخاصة. يعني يريد يجمع لك دليلين في عبارة واحدة. ويدل عليه مضافا إلى ما تقدم من الأخبار العامة. شنو يدل عليه؟ رواية يعقوب ابن شعيب، يعني الأخبار الخاصة. وأنا شرحت لك كيفية دلالة الأخبار العامة، رواية تحف العقول ودعائم الإسلام والحديث النبوي، كيف تدل على الحرمة، فلا أعيد ذلك. الدليل الرابع هو رواية يعقوب بن شعيب، يعني الروايات الخاصة. رواية يعقوب ابن شعيب: ثمن العذرة من السحت. والسحت فسر بمن؟ بالحرام. يصير معناها شنو؟ ثمن العذرة حرام، يعني يحرم بيعها وشراؤها. نعم، هنا نجي قلنا في الروايات الخاصة يوجد عندنا كم طائفة؟ لا، طوائف متعارضة. فالطائفة الأولى مانعة. زين، نعم، في رواية محمد بن المضارب أو المغارب شنو ورد؟ لا بأس ببيع العذرة. فهنا شنو يقع التعارض بين رواية يعقوب بن شعيب ايش قال؟ ثمن العذرة من السحت، والرواية الثانية لا بأس ببيع العذرة. فماذا نفعل؟ قلنا الجمع أولى من الطرح. وكم رأي عندنا في الجمع؟ عندنا 6 آراء، شرحنا رأي واحد. الرأي الأول: وجمع الشيخ الطوسي بين الروايتين
بحمل الأول أو بين الخبرين بحمل الأول، وهو الخبر الأول يا خبر يعقوب ابن شعيب، على عذرة الإنسان، يعني حمل الرواية المحرمة على حرمة بيع عذرة الإنسان. والخبر الثاني اللي قال لا بأس ببيع العذرة حمل على شنو؟ والثاني على عذرة البهائم. كم من انت؟ مأكولة اللحم، حتى تناسب بعدين القدر المتيقن. ولعله، هذا كلام من لعله؟ كلام الشيخ الأنصاري. ولعله لأن الأول يعني الدليل المحرم نص في عذرة الإنسان ظاهر في غيرها من الحيوان مأكول اللحم، بعكس الخبر الثاني فإنه نص بمن؟ بالحيوان مأكول اللحم وظاهر في عذرة الإنسان، فيطرح ظاهر كل منهما بنص الآخر. يعني نص الرواية الأولى يتعارض مع الظاهر من الثانية فنسقط الظاهر من الثانية، ونص الثانية يتعارض مع الظاهر من الأولى فنسقط الظاهر من الأولى، فنعمل بالنصين، فنحمل الأولى على النص وهو عذرة الإنسان، ونحمل الثانية على النص وهو عذرة البهائم مأكولة اللحم، فيطرح ظاهر كل منهما بنص الآخر ونعمل بالنصين. هنا قد تسأل أن الكلمة واحدة وهي كلمة العذرة، أين النص وأين الظاهر؟ فايش قلنا؟ أن المقصود من النص والظاهر هنا هو القدر المتيقن، فإن القدر المتيقن من المحرمة هو عذرة الإنسان، والقدر المتيقن من المجوزة هو مأكول اللحم. الشيخ الأنصاري كمل يقول يدل على ذلك رواية سماعة، يعني الذي يقوي هذا الجمع رواية سماعة. رواية سماعة قرأت إلى السماعة شنو قال؟ حرام بيعها وثمنها، وبعدين شنو قال؟ وقال لا بأس ببيع العذر. هنا في رواية سماعة رواية واحدة صدرها حرم البيع وذيلها جوز البيع، فماذا نفعل؟ هل نلجأ إلى المرجحات السندية أم لا نلجأ إلى المرجحات السندية؟ المرجحات السندية يعني شنو؟ هذه الرواية أصح سندا وهذه الرواية أضعف سندا، هذه موثقة غير موثقة. تنطبق هاي القواعد السندية هنا لو ما تنطبق على رواية سماعة؟ هي رواية واحدة، فكيف نرجح صدرها على ذيلها أو نرجح ذيلها على صدرها بمرجح سندي؟ نقول والله هاي ضعيفة وهي قوية، لا، السند واحد، فما نقدر نرجح بالمرجحات السندية. وكذلك لا نرجح بالمرجحات الخارجية. شنو هي المرجحات الخارجية؟ المقصود بالمرجح الخارجي أن الرواية ننظر إليها هل هي موافقة للكتاب أو ليست موافقة للكتاب. فالرواية الموافقة للكتاب نأخذ بها، والرواية المخالفة للكتاب شو نسوي لها؟ نضرب بها عرض جدار. هذا مرجح ثاني. الرواية الموافقة للعامة نطرحها، والرواية المخالفة للعامة نأخذ بها. هاي المرجحات الخارجية. وهذه المرجحات الخارجية تنطبق في المقام أو لا تنطبق؟ أيضا لا تنطبق، لأنها رواية واحدة، وهذه الرواية الواحدة ما يمكن أن نطرح نصها ونخلي نصها الثاني. ليش الشيخ نقول النص اللي موافق للكتاب هذا قبله؟ ما يصير هذا، لأن هي رواية واحدة، لو هي موافقة للكتاب لو هي مخالفة للكتاب. نعم، إذا قلنا هي روايتان وجمعهما سماعة في رواية واحدة نقدر نقدم واحد دون الثاني، لكننا ننظر إلى المجموع. في الترجيحات الخارجية ننظر إلى مجموع الرواية، هل هي موافقة للكتاب أو مخالفة، هل هي موافقة للعامة أو مخالفة. وهذه الرواية ما نقدر لا نقول موافقة للكتاب ولا مخالفة، ولا موافقة للعامة ولا مخالفة، لأنها جمعت بين الجواز والحرمة في رواية واحدة، فلا هي موافقة ولا هي مخالفة.
فإذا علما نلجأ إذا سقطت المرجحات السندية وسقطت المرجحات الخارجية فلا بد أن نأتي إلى المرجحات الدلالية، يعني أن نجمع بين صدر الرواية وذيلها بالدلالة، فنحمل صدر الرواية على عذرة الإنسان ونحمل ذيل الرواية على عذرة الحيوان مأكول اللحم، فايش يصير الرواية؟ عذرة الإنسان حرام بيعها وثمنها، وقال لا بأس بعذرة البهائم مأكولة اللحم. أكو تضاد بعد وتناقض؟ لا يوجد. هاي رواية سماعة. الشيخ الأنصاري يقول نجعلها مؤيدة لما قلناه، لا نجعلها دليلا على الحمل الذي قال به الشيخ الطوسي. لا نريد، انتبه لي، لا نريد أن نجعل رواية سماعة دليلا على الجمع الذي قال به الشيخ الطوسي، لا تشتبه. وإنما نريد أن نقول كما أن في رواية سماعة لا مجال للمرجحات السندية ولا مجال للمرجحات الخارجية، وإنما نجمع بينها دلاليا، كذلك في رواية يعقوب بن شعيب ومحمد بن المضارب لا مجال للمرجحات السندية ولا مجال للمرجحات الخارجية، وإنما نجمع بينهما دلاليا، نحمل الأولى على عذرة الإنسان والثانية على عذرة الحيوان مأكول اللحم. ويقرب هذا الجمع، شوف ما يريد يستدل على الجمع، هو عذرة غير المأكول مأكول اللحم غير الإنسان، غير المأكول تبقى شنو مسكوت عنها من خلال هذا الاستدلال، ما مثبتينها إلا إذا قسناها على عذرة الإنسان. إذا قسناها على عذرة الإنسان فالمفروض تنقول الرواية الأولى شاملة لعذرة الإنسان والحيوان غير مأكول لحم لاشتراكهما في نجاستها، والرواية المجوزة نحملها على مأكول اللحم. أما الآن بشكل عام مسكوت عنه. نقدر نحن لا ننظر للإجماع الآن بغض النظر، هذا راح يجينا طبعا هنا في آخر المسألة راح نحكي عن عذرة غير الإنسان من الحيوانات غير مأكولة اللحم. عندنا 3 آراء بالمسألة نطرحهم في أخير الصفحة بعدين، لكن نحن الآن مع الروايتين المتعارضتين مع غض النظر عن الشهرة والإجماع وغيره. زين، ويقرب هذا الجمع. رواية سماعة هنا يعني أكو شيء في كلام العرب مثلا أنه بدون ما يورد قرينة نفس الكلام يقول هنا يحرم بيع العذرة بعدين يقول يجوز. هسه راح كانت رواية واحدة مثل هسه من أقرأ لك الرواية أقول لك هذا شوية فيه خلل. هسه أقول ويقرب هذا الجمع رواية سماعة قال سأل رجل أبا عبد الله عليه السلام وأنا حاضر عن بيع العذرة فقال إني رجل أبيع العذرة فما تقول؟ قال حرام بيعها وثمنها. وقال لا بأس ببيع العذرة، فإن الجمع بين الحكمين في كلام واحد لمخاطب واحد يدل على أن تعارض الخبرين الأولين يعقوب بن شعيب ومحمد بن المضارب ليس إلا من حيث الدلالة. إذن التعارض من جهة من الدلالة ليه؟ فلا يرجع فيه إلى المرجحات السندية أو الخارجية. المرجحات السندية مثل الأوثقية، والخارجية مثل موافقة الكتاب أو مخالفة العامة. يعني كما أنه في رواية سماعة لا مجال للمرجحات السندية والخارجية، كذلك في الروايتين الأوليين لا مجال للمرجحات السندية والخارجية. هذا رأي من لحد الآن؟ هذا حمل الشيخ الطوسي وأيده الشيخ الأنصاري على ذلك، ولكن هذا الحمل صحيح أو ليس بصحيح؟ قال سيد الخوئي قدس سره هذا الجمع ليس بصحيح من جهات عديدة. أولا الجمع العرفي يكون
فيما لو كان أحد الدليلين قرينة لتفسير الثاني على تفسير الآخر، فنقدم القرينة على ذلك، ومقامنا ليس كذلك. الرواية الثانية ليست مفسرة للأولى، والأولى ليست مفسرة للثانية، بل روايتان متعارضتان تماما، فكيف نجمع بينهما بتقديم النص على الظاهر بقواعد الجمع العرفي؟ هذا أولا. ثانيا، حينما نرجع إلى الكتب اللغوية فإنهم يعني علماء اللغة يمنعون من إطلاق كلمة العذرة على مدفوع الحيوان مأكول اللحم. يعني مدفوعات الحيوانات مأكولة اللحم لغويا لا يطلق عليها شنو؟ عذرة. فكيف حملتم الرواية الثانية لا بأس ببيع العذرة عليه من حملوها؟ قالوا نص في الحيوان مأكول اللحم، بينما مدفوع الحيوان مأكول اللحم لغة يسمى أرواس أو يسمى سردين كما ورد في الإجماع، ولا يسمى عذرة. هذا الإشكال الثاني الذي أورده السيد الخوئي. الإشكال الثالث، إن الجمع بين الروايتين والأخذ بالقدر المتيقن من الرواية الأولى والقدر المتيقن من الرواية الثانية لا يعد جمعا عرفيا. الأخذ بالقدر المتيقن لا يعد جمعا عرفيا. ليش لا يعد جمعا عرفيا؟ لأن الجمع العرفي فيه قرينية وتفسير أحد الكلامين للآخر. أما إذا تأخذ بالقدر المتيقن فلم يقل أحد من العلماء أن الأخذ بالقدر المتيقن هو جمع عرفي. هاي إشكالات من إشكالات السيد الخوئي على الجمع الأول الذي قال به الشيخ الطوسي. الإمام الخميني قدس سره أشكل على خصوص رواية سماعة. قال رواية سماعة التي جعلها المصنف مؤيدة لذلك الحمل لا نسلم كونها رواية واحدة. ليش لا نسلم؟ والدليل على ذلك قول الإمام، قول سماعة شنو قال؟ قال حرام بيعها وثمنها، وقال ثمن لا بأس ببيع العذاب. هل وقال تكشف عن أن الرواية واحدة ولا اثنين؟ تكشف عن أنهما روايتان جمعهما سماعة في رواية. هذا مرجح أول. المرجح الثاني يعني في مجلسين مجلس واحد. أحسن، في مجلسين. المرجح الثاني إذا تقرأ الرواية قال سأله رجل عن بيع العذرة، الإمام عليه السلام شنو قال؟ حرام بيعها وثمنها. استخدم كلمة العذرة ظاهرة لو ضمير. فإذا يريد يكمل الإمام الكلام مالته فلا بد أن يقول شنو؟ ولا بأس ببيعها. ما زال قال ولا بأس ببيع العذرة، ذكر ضميرا ثم ذكر الكلمة صريحة. هاي ما يصير. اللي يصير لغويا بالعكس، يعني شنو؟ يذكر الاسم الصريح وبعدين شنو يذكر؟ الضمير. أما إذا ذكر الضمير أولا ثم ذكر الكلمة صريحة ثانيا هذا دليل على أنه في مجلسين وليس في مجلس واحد. ولذلك يقول الإمام الخميني هاتان روايتان وليستا رواية واحدة. ولذلك قال العلماء إن سماعة في كثير من الروايات يجمع روايتين أو ثلاث في رواية واحدة. هذا مشهور عن سماعة. إذن هذه الرواية لا تكون مؤيدة أنه نجمع بينهما دلاليا، لأن رواية واحدة والرواية الواحدة ما بها مرجحات سندية ولا خارجية. لا، هاتان روايتان قد نطبق عليهما المرجحات السندية والخارجية.
هذا واضح إن شاء الله. زين. ومسندهم واحد العفو شيخنا هسه هو هم مشكلة سند واحد. نجي المرجحات الخارجية. أن عندنا روايتين، رواية لا تجوز ورواية تجوز. وبنرجح واحدة منهن مثلا بمخالفة العامة كما سيأتي في القول الثالث أو الرابع، أنه نحمل المجوزة نحمل المانعة على التقية، لأن مذهب أبناء العامة هو المنع، فنحمل رواية مانعة على التقية ونعمل بالجواز. إذا كانت عندنا روايتين نطبق المرجحات الخارجية، أما إذا رواية واحدة ما نقدر نطبق المرجحات الخارجية. والصحيح على قول الإمام الخميني أنها شنو؟ روايتان وليست رواية واحدة. هذا الرأي الأول في الجمع مع ما يرد عليه. الآراء الأخرى تأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.